أهلا بكم في استراحة صوت. إذا أعجبك المحتوى فدعمه وساهم في نشره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم بعد طول غياب في سلسلة شرح برنامج كيك ووك باي باندلاب. النهاردة معانا موضوع مهم جدا وأظن أنه شائق جدا، موضوع معادلة أو موازنة الصوت أو الإيكواليزيشن. ببساطة هو محاولة أن أنا أوجد توازن بين مختلف ترددات الصوت. التردد المسموع زي ما احنا شايفين بيتراوح من 20 هرتز إلى 20 ألف هرتز، وممكن نقسمه لنطاقات زي ما احنا شايفين كده قدامنا. هنتكلم على كل نطاق ونشوف ايه المزايا اللي يقدر يضيفها المقطع الصوتي أو العيوب اللي موجودة أو بتظهر في النطاق ده ولازم تتعالج. أولًا نطاق ما تحت القرار، وده من 20 ل80 هرتز، وده غالبًا ما بيحتويش على أي معلومات تهمني كمُعلِّق صوتي. نظريات المؤامرة تشيع في كل مكان. ببساطة لأن التردد الأساسي لصوتي للرجل مثلًا عند 100 هرتز تقريبًا، المرأة 200 هرتز، الطفل 300 هرتز، لو ربنا حباك بصوت قرار عميق أوي ممكن يصل إلى 75 أو حتى 70. لكن المشكلة إن النطاق ده سواء تحت ال80 أو قُلنا حتى تحت ال70 يحتوي على الترددات المنخفضة لكتير من مصادر الضوضاء اللي حوالينا، زي صوت حركة المرور. كل الضوضاء دي قد لا تسمعها بأذنك، أو بمعنى أصح أنت مش مركّز إنك تسمعها، لكن الميكروفون الكوندنسر بالذات بيلقطها كويس أوي، وهتظهر لمّا تيجي ترفع مستوى الصوت أو تطبّق الأدوات زي الكمبريسور هتظهر الضوضاء دي. فعشان كده بنتخلّص غالبًا من الترددات اللي تحت ال80. قُلنا لو أنت بيس عالي أوي يبقى تحت ال70، ونعمل حاجة اسمها نحط مرشح اسمه high pass filter أو low cut filter، الاتنين بمعنى واحد. high pass يعني هيعدّي الترددات الأعلى من 80، low cut هيقطع الترددات اللي أقل من 80، فهو بيعمل الاتنين. فهنا بنحط الhigh pass filter عشان نتخلّص من الترددات اللي أنا مش عايزها والتي قد تحمل الضوضاء. النطاق من 80 إلى 200 ده نطاق البيس، نطاق القرار، ده النطاق اللي فيه التردد الأساسي لصوتي، اللي بيدّي شخصية لصوتي وبيميّزه. فالنطاق ده مهم، ولازم أي تعديلات تتم فيه تكون مدروسة بعناية ومحسوبة وطفيفة للغاية حتى لا أفقد التردد الأساسي لصوتي. لكن برضه ممكن يحتوي على مشاكل، المشاكل دي نتيجة لأسلوبك في التعامل مع الميكروفون، سواء بالقرب منه زيادة عن اللزوم أو البعد عنه زيادة عن اللزوم، أو المايك نفسه يكون حساس لترددات أكتر من ترددات تانية، أو بيضخم ترددات أكتر من غيرها. فلو زاد النطاق ده هيبقى الصوت غير واضح وكأنه مكتوم، بومي زي ما بيقولوا بالإنجلش، تمام زي لو حد وضع إيده على فمك وأنت بتتكلم فهيصبح الصوت مكتوم. ده اللي أنا عملته دلوقتي وحطيت إيدي على فمي وأنا باتكلم، الصوت يبقى مكتوم وغير واضح. نسمع كده. ويسعى أصحابها دوما لتسليط الضوء على مؤامرات مزعومة. ولو قل النطاق ده هيفقد الصوت عمقه وبالتالي يبقى أكثر حدة، أو زي ما بنقول رفيع. تحاك خلف الأبواب المغلقة. يرى هؤلاء أن العالم في خطر. النطاق من 200 ل500 ده بداية نطاق كبير جدًا بيمتد من 200 هرتز ل6000 هرتز اللي هي الترددات المتوسطة، وده أغلب صوتنا في النطاق ده، وعشان كده بيتقسم لنطاقات فرعية. ده أولها الlow mid أو الشريحة المنخفضة من الترددات المتوسطة، ودي من 200 ل500 هرتز. دي بقى كلها مشاكل، وبتكشف عيوب غرفة التسجيل، خصوصًا لو بتسجل في غرفة صغيرة ومش متعالجة كفاية أو في كابينة تسجيل vocal booth منزلي. العيب اللي في النطاق ده إن الصوت قد يبدو محصور، كأنك وضعت لو أنت أحطّ فمك بكفّيك الاتنين واتكلمت كده، فأنت دلوقتي الصوت مش مكتوم، بل أنت حاسس إن الصوت محصور وفيه رنين. دي صفة الصوت. نسمع كده. ويفسرون حتى أبسط الأشياء. فلو أنا سمعت التسجيل فيه هذه الصفة أعرف إن المشكلة في النطاق ده في الlow mid من ال200 ل500 هرتز، صوت غير محبب، صوت فيه رنين. ده يقودنا بقى على المشكلة التانية اللي بيكشفها النطاق ده أو اللي بيحتويها النطاق ده،
الترددات الرنين اللي عند 200 هرتز و400 أو 500. نسمع كده. والكتاب الذي بين أيدينا يفحص هذا السلوك من المنظور السيكولوجي. صوت مزعج، ده رنين، هو بان أكتر لما عزلناه، لكن هو موجود جوه التسجيل وهيظهر وهيضايق المستمع، فلازم أدور على الترددات اللي فيها الرنين ده وأحذفه. النطاق اللي بعده من 500 ل2000 هرتز، وده بيقولوا عليه الميدز أو الشريحة الوسطى في الترددات المتوسطة. النطاق ده بقى نطاق وضوح الحروف والكلمات. لو لقيت التسجيل الكلام مش واضح، الحروف مش واضحة، يبقى هنا محتاج إن أنا أزود النطاق ده عشان أزود الوضوح. فيستكشف الأسباب التي تدفع الناس إلى الانخراط في التفكير في المؤامرات. لكن لو زاد أكتر من اللازم هيأثر على عمق الصوت، هيقل القرار، الصوت هيبقى أرفع. كمان ناخد بالنا زي ما قلنا في النطاق اللي فات، هنا برضو في ترددات رنين خصوصا عند 1000 وال2000 هرتز، أخد بالي منها عشان أعالجها. عيب مميز بيظهر في النطاق ده أيضا، وهو الصوت الخيشومي أو الأنفي. الكلام يطلع كأنك مزكوم لو كان الميكروفون في وضعية أعلى من مستوى الفم عند مستوى الأنف، أو وإنت بتقرأ من الورقة ملت براسك فأصبح الأنف قريب من المايك، فهنا ممكن بعض الكلمات أو الجمل تظهر وكأنك بتنطقها وإنت مزكوم، فهنا نعالجها في هذا النطاق. هنعمل مسح من حوالي 700 هرتز كده تقريبا، ونقلل الترددات دي عشان نصلح العيب الصوت الأنفي أو الخيشومي. النطاق من 2000 إلى 6000 هرتز، ده بقى الشريحة العليا من الترددات المتوسطة. ده النطاق تألق الصوت، زيادة وضوح الصوت، كأن المتكلم أصبح معاك في الغرفة. عشان كده هنا بيتوصف الصوت بوصف جميل اسمه الحضور، حضور الصوت presence. يعني كأن المتكلم معاك في الغرفة، انت بتسمع المعلق الصوتي مش إنسان بعيد عنك، ده معاك في الغرفة. فلو لقيت تسجيلك مفتقد للقلق للتألق أو للحضور، ممكن ترفع النطاق ده شوية. نسمع كده. وتداعيات ذلك على المجتمع، كما يسبر أغوار جنون الارتياب الذي يستحوذ على البعض. لكن لو رفعت بزيادة هيبقى الصوت مزعج وغير محبب، وهو ده اللي يخلي المستمع ساعات يروح جاي ايده على طول على الزر ويخفض الصوت. كمان نفس الشيء لو انت رفعت ال الهاي ميدز دي، فالصوت هيفقد عمقه ويبقى رفيع. ولازم اخد بالي كمان وانا بزود النطاق عشان ازود الحضور، انه هيزود ترددات اخرى غير محببة، اللي هو هيزود صوت الصفير. بعض الناس وأنا منهم أحيانا صوت السين بيطلع بصفير عادي، أو حروف اللي فيها بيقولوا صفة التفشي زي حرف الشين. لو لقيتها زادت بحيث إنها تؤذي المستمع، فاعرف إن هنا المشكلة هنا في الهاي ميدز. بنعالجها بأكتر من طريقة طبعا، ممكن بالإيكولايزر وممكن بأداة تانية، وده أفضل من إن أنا أعالجها بالإيكولايزر اسمها دي أسر، اللي هي بتعالج صوت صفير السين وما أشبهها من الحروف. أخيرًا الترددات اللي فوق 6000 هرتز، ده بقى نطاق انفتاح وانطلاق الصوت بلا حدود. لو زودت النطاق ده شوية هتدي وضوح عالي وتخرج الصوت ما يبقاش بقى محصور، كأنك ما سجلته أبدًا في غرفة أو في مكان، كأنه صوت منطلق في الفضاء. ويسقطهم في شرك هذا النوع من التفكير. اللي ربنا كتب له زيارة مكة المكرمة عارف كويس الإحساس ده وهو خارج من الفندق وقت الأذان وبيسمع الأذان بيتردد في كل مكان. ده نفس الشعور بالضبط، أنا أقصد شعور الصوت، الشعور بالصوت كأنه في مكان مفتوح، مش متسجل أبدًا في غرفة تسجيل ولا في استوديو. لكن زي ما قُلنا في الطرف الأولاني في الترددات المنخفضة، إحنا مش محتاجين النطاق ده كله الحقيقة، يعني مش محتاجين لغاية ال20,000. صحيح البشر بيسمعوا لغاية 20 كيلو هرتز أو 20,000 هرتز، ولكن ده لغاية سن 8 سنين أو 10 سنين بالكتير أوي. بعد كده بيقل حساسية الأذن للترددات العالية، وتفضل تقل لغاية ما يوصل تقريبًا ل15,000. فوق ال15,000 أغلب الناس ما بتسمعش فوق ال15,000.
فإحنا هنا ممكن نعمل فلتر بس عكس الفلتر الأولاني بقى، هنا هنحط low pass أو high cut filter. high cut يعني هيقطع الترددات الأعلى، low pass يعني هيسمح بالترددات الأقل. فأنا ممكن عند ال15 كيلو هرتز أو ال15000 هرتز أحط low pass filter وبرضه لنفس السبب. هنا زي ما في مصادر ضوضاء منخفضة الترددات في الناحية التانية في الطرف التاني، هنا في ضوضاء عالية الترددات. دي كانت مقدمة مهمة. هنشوف بقى الكلام ده عملي في برنامج كيك ووك، هنشوف أدوات معادلة الصوت اللي في البرنامج، بعض الأدوات المجانية اللي بتكمل أدوات البرنامج، وحاجات تانية كتير. فإلى لقاء قريب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.